السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نشارك معكم مقيله ديال الدجاج مع البصله. نتوما عندي هنا الدجاج مقطع طريفات صغار، والبصله حتى هي مقطعه طريفات صغار. عندي الربيع، عندي واحد الثومه غادي نقطعها، يمكنكم تحكوا الثومه. عندي الملحة، شوية الابزار، سكينجبير، خرقوم، واحد شوية القرفه، وعندي التحميره. وغادي ندير الزيت البلدية والزيت الروميه، صافي. وغادي نحطها. ما ديروش الماء بزاف، تقدروا ديروا غير شي ربع كاس ديال الماء وتحطوها، ما تكثروش الماء بزاف حيت البصله كتطلق لينا الماء. نتوما باش ما يجيكمش الفيديو طويل، كيف ما ديما ما كنشحر حتى حاجه. غادي نقطعها هاد الثومه هادي، كنزرب معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وغنزيد شوية الهريسه حار، اللي تيبغي الحار، بسم الله، غير شويه. وغندير واحد شوية مركز الطماطم، هانتوما ندير غير شويه، صافي. وغادي نحطها طيب.